ياك لا اسماء. أكيد واليوم طبعاً. موضوعنا هو صيام ما بعد رمضان. اليوم قبل ما ندخلوا في لي ديتاي كيفاش خصو يكون، نبغيو نتكلموا على الفائده ديالو اشنا هي بالضبط. نعم، دابا حنا في رمضان كنكونوا صمنا الحمد لله، وكل واحد صام على طريقته، وكاين اللي كيكون صام وحقق واحد الفائده على الجسم ديالو، كاين اللي كيكون صام ولكن الفائده ما تحققاتش نعم. لان التغذيه ما كانتش يعني موفقه. فبعد رمضان هي فرصه للتدارك، لان الصيام كيكون شهر رمضان نهار مورا نهار، ولكن الصيام ممكن يكون طول السنه. نعم. والصيام طول السنه عنده بزاف ديال الفوائد على جميع الاشخاص. يعني مثلا الى خدينا يعني كيخلينا بعدا نتفكروا التمر، لانه راه كاين اللي كياكل التمر غير في رمضان، والتمر هو لازم ناكلوه كل يوم نعم، ويعني على طول السنه. فهذه من بين الاشياء اللي الا سمنا حتى في يعني بعد رمضان كنتفكروا هذه الاشياء اللي كناكلوها في رمضان، وتتخلينا نستمروا على اننا نتناولوا التمر والاشياء اللي مرتبطه يعني بشهر رمضان فقط، ونولفوها باقي السنه. مسألة أخرى هو أن مني كنصوموا يعني بعد رمضان، إلا كنا صمنا في رمضان ونقص الوزن ديالنا وحسينا براسنا مزيان، فداك الصيام كيعاوننا أننا بوغ اونتروتينيغ باش نحافظوا على ديك النتيجة اللي وصلنا لها، سواء نقصان الوزن ولا اللي كان. كذلك صيام ما بعد رمضان ايضا تخلينا نكونوا مولفين رمضان. يعني ملي كيجي رمضان ما تنعانيوش من داك الاحساس ديال الالم بالراس داك الاسبوع الاول، ما كتكونش هناك معاناه، لان كنكونوا مولفين وتعودنا على النظام ديال الصيام. وحتى بالنسبه للاشخاص مثلا اللي تعاني من مرض السكري، ولا من بدايه مرض السكري ماشي مرض السكري ولا من السمنه، فهادشي كيساعدوا على ان صحته من بعد يعني تستحمل الصيام في الشهر ديال رمضان. نعم، وهذا اللي مهم، وهذا خصهم يردوا ليه بزاف ديال الناس. حيت بزاف ديال الناس كيرجعوا واحد الرجوع اللي هو قوي، كنرجعوا للتغذيه ديالنا الغير متوازنه، كنرجعوا كناكلوا نيمبورط كوا نيمبورط كومون كيف ما كنقولوا دائما. دونك هادشي اللي غادي يشكل واحد الخطوره حتى لو وصلنا لواحد النتيجه ايجابيه عن طريق الصيام ديالنا اللي كان صحي في شهر رمضان. من مورا رمضان كيوليو لي بيتيز كيف ما كنقولوا، كنوليو كنديروا واحد الزبايل تجاه الصحه ديالنا وتجاه المعده تفايدينها في رمضان كنرجعوا ليها من مور رمضان. ونعم، ومن بين هاد الاشياء اللي كنرجعوا لهم من مور رمضان كيكونوا غالبا تهنينا منهم هما لي ساندويتش اللي كيكونوا يعني فيهم لي فخيت، فيهم لي صوص، فيهم لي يعني داكشي اللي غير طبيعي. فاحنا ملي كنكونوا صايمين كان يعني كيساعدنا على اننا حتى طول السنه نتفاداو هاد لي ساندويتش، لاننا غناكلوا يعني غالبا ما غناكلوا في الدار الوجبه ديال الافطار، او لا غنفرقوا الصيام مثلا في الخدمه وغادي ناكلوا وجبه في يعني في المنزل. وهذه هي مساله مهمه كيساعد عليها الصيام. وكما كنعرفوا لاله اسماء بزاف ديال الناس من مور شهر رمضان الكريم كيبغيو يصوموا 6 ايام ديال شوال، كاين اللي كيبغي يصومها متابعه، كاين اللي كيفرقها. كيفاش نقدروا نقسموها بطريقه صحيحه؟ نعم، بالنسبه للاستيام كل واحد على حسب الطاقه ديالو والظرفيه اللي هو فيها. الانسان اللي عنده طاقه وممكن وتبارك الله كيتحمل وكل شيء ممكن يصوم 6 ايام متواصله. الانسان اللي ما تيكونش يعني عنده بزاف ما يقدرش يصوم لسبب او لاخر، مثلا بشكل اللي هو متواصل، فحتى انك تفرقها بالشكل اللي كيتناسب مع كل شخص. حنا ما يمكنش نقول لهم صافي راه 6 ايام متواصله هي الاحسن، ولا انك تصومها مفرقه. الجيد هو انك تصومها بالطريقه اللي كتناسبك انت وكتناسب النظام ديالك، صحيحه وصحيه للجسم صحيه اللي كنت وكتناسب حتى يعني اليوميات ديالك. مثلا الا غادي عندك واحد النهار غادي يكون واحد العمل مضني، مثلا عندك في شونتيي ولا على برا، ولا غادي تقيل مثلا في الحراره، فمن الافضل ان الانسان يفطر ويصوم واحد النهار اللي ممكن غيكون في راحه اكثر، وفي يعني في يكون مناسب ليه. نعم، وهذا المهم، وهذا خصهم يعرفوه بزاف ديال الناس، حيت كاين بزاف ديال الناس ما كيعرفوش كيفاش خصو يكون هذا الصيام ديالهم من مورا شهر رمضان. واش كيف ما قالت زينب بانه يتجمعوا هذيك 6 ايام كلها، وحتى من غير الصيام كاينين الناس اللي كيبغيو تولي عندهم واحد العاده ديال الصيام كيف ما كنقولوا على طول السنه، وانهم يعتاد لو كور ديالهم انه كيدير دي بيتيت بوز او كور دو شاك سيمين. هاد الصيام على طول السنه مهم جدا. نعم، وهذا هو اللي بغيت سؤالي هنا كان هو كيفاش خصو يكون الصيام ديالنا من بعد رمضان. من بعد رمضان احنا كنعرفوا رمضان هو دائما كنهضروا هو اللي كيصفي الجسم، هو اللي ديتوكس، هو اللي تيخلي الجسم ديالنا في احسن حالاته. فاحنا ملي كنجيو كنصوم مثلا ديك يومين في السيمانه، فاحنا كنعطيو الجسم ديالنا انه تيدير جوج ديال المحطات ديال التنقيه.
يعني محطات ديال التنقيه. كيفاش كنعرفوا الصيام؟ ملي كيصوم الانسان الجسم حيت كيتعرض لواحد يعني كيقلب على طاقه، تيقلب على وسائل باش انه يعطي الطاقه. فشنو تيدير؟ فالجسم كيمشي ياخذ اي خليه بحال تيعيد التدوير ديال اي خليه، اما مريضه اما كونسيروز اما يعني فكيعيد التدوير ديالها، يعني بحال كياكل من راسو، كياكل راسو وتيعيد ينتج خلايا اخرى اللي هي بصحه جيده واللي هي يعني مناسبه. فهاد الطريقه هذه هي اللي كتخلي حنا ديما تنقولوا راه الصيام كيجدد البشره، جيد للشباب الجسم وجيد من هذه الطريقه. فهذيك العمليه ديال التصفيه وديال التجديد فقد ما كانت يعني الا كانت يومين في السيمانه راه ممتاز جدا، وهي تقريبا اقل حاجه ممكن الانسان يصومها. كاين اللي تبارك الله كيصوم دائما، اللي مقتنع ومولف الصيام. الناس كيصوموا الاثنين والخميس، نعم، متابعينا طيله السنه طيله السنه. وهذا زعما الحمد لله من التوجيهات ديال الدين ديالنا، واللي حتى هي حتى الابحاث اكدتها انهم الاثنين والخميس ولا يومين في السيمانه واحد جوج ديال الايام اللي واحد جوج ديال المحطات ديال التصفيه ديال الجسم. يعني حنايا كان حتى بالنسبه ماشي غير اللي كياكل بطريقه صحيه، حتى اللي تياكل بطريقه غير صحيه، ففي هذوك اليومين بعدا بحال كيفوه بعد داك الجسم ديالو، تيخليه يتخلص من التراكمات اللي راكمها في الايام اللي سبق. وكنعرفوا ايضا ان الصيام حتى الناس اللي عندهم لي تريغليسيريد ولا الدهون الثلاثيه، الصيام مناسب لهم جدا، حيت كيمكنهم من ان الكبد ولا حتى اللي قرابين يوصلوا لمرحله الكبد الدهني، فالصيام تيخليهم انهم يحركوا هذوك الدهون الثلاثيه اللي كتسرى في الجسم، كيخليهم كيتم استعمالها باش حتى حنا كنقدروا ننتجوا يعني الطاقه، والجسم يعني كيحيد هذاك بحال هذاك الضغط ديال المغذيات والتراكمات اللي كتكون عندنا. وبالنسبه للناس اللي كيكونوا على نظام تغذيه مختلف في رمضان، وفاش كيخرج رمضان صافي كيصوم وكيقول لك فاش كيقرب المغرب باش ما كنقضي، واش هذا خطا؟ هذيك باش ما كنقضي راه كاين التمر، يعني الحمد لله راه معطي لينا واحد يعني حتى في الهدي النبوي واحد لاليمون ولا واحد الغذاء اللي متوافر وسهل. والتمر راه من اقل سعرا لاكثر سعرا كله مفيد، فاللي غادي يقضي بالتمر فين ما كان في العمل، كان في المنزل، راه الا كلا غير التمر والماء راه غادي يمكن وصافي وجلس راه غادي يكون خدا نسبه مهمه من المغذيات اللي هو تيحتاجها في اليوم ديالو. اذا النقضي يعني حرام وحشومه انك تكون قيل نهار كامل وانت صايم ولا عطش وكل شيء، ومني تجي اول حاجه تدخل الجوف ديالك شي حاجه اللي هي غير صحيه ولا غير طبيعيه ولا معلبات ولا يعني الاحسن والافضل اننا اول ما غادي يدخل الجسم ديالنا شي حاجه اللي هي جيده، لانها كيكون امتصاصها في الامتصاص ديالها والاستهلاك ديالها كيكون يعني جيد جدا في البدايه الافطار. نعم، وسبحان الله الدين ديالنا كيف ما ذكرتي فيه جميع هذه المسائل هذه، وما اكدنا على الصيام دائما الا وعنده مجموعه من المنافع. اليوم حتى الدول الغير مسلمه ولات كدير هذاك لو جون انترميتون ولا هذاك الصيام المتقطع اللي كنتكلموا عليه دائما. وي هما سي فري كيبقاو يشربوا الماء على طول اليوم، ولكن حتى هما فهموا ان الصيام هو من بين احسن الطرق اللي غادي تخلينا نتخلصوا من السموم ديالنا ونخلقوا واحد التوازن في الجسم ديالنا. بما انك جبتي الصيام هذا المتقطع، فاحنا كنبقاو نقلبوا يعني نبحثوا على اشياء عاد هما عرفوها. حنا عندنا اصلا الصيام اللي الفوائد ديالو يمكن مضروبه في 100 على الفوائد ديال الصيام المتقطع. اذا نديروا الصيام اللي كيف ما خاصو يكون، وكنظن في شهر رمضان تعلمنا كيفاش نصوموا ونتغداو بطريقه جيده، نحافظوا على حتى في الايام العاديه يعني الافطار يكون نعجلوا به والسحور نحافظوا عليه، واخا ما تنكونوش في ذاك الجو ديال السحور، ولكن وهادو من بين الاخطاء اللي كيداروا اننا ممكن كنصوموا ولكن السحور ما كنتسحروش. اذا الا فطرنا وتسحرنا حتى بعد رمضان حافظنا على الوقت ديال السحور بهذه الطريقه وبمكونات اللي هي جيده، فالصيام غيكون عنده فوائد. اللي بغى يحيد الكرش، اللي بغى ينقص الوزن، اللي بغى يتخلص من المشكل ديال الغازات، فما كاينش محسن من الصيام بطريقتنا حنايا. جميل جدا. وكما كنعرفوا دابا مؤخرا في هذه السنين الاخيره ولا كيجينا رمضان في الحراره، ودابا رمضان غيسالي وجاتنا 6 ايام ديال شوال في الحراره، واش نقدروا نتبعوا نفس النظام الغذائي؟ اكيد، غير من
ملي تيجي في الحراره كاين بعض الاشياء اللي ملي كيجي رمضان في الايام العاديه اللي بارده واخا ماشي مشكل، خدينا الحاجه مالحه في السحور، خدينا شويه ديال الحلاوه، ولكن ملي كيكون الصهد راه لا داعي، راحتك انت وباش تصوم مرتاح لا داعي انك في السحور تاخذ الحلاوه، خصوصا في السحور ولا الملحه. يعني خذ اغذيه، كل اغذيه متنوعه، ولكن الحاجه المالحه والاخر لا، حيت هذيك غادي ترهقك انت بنفسك. وناخذوا اغذيه اللي كتساعد على الصيام وعلى اننا نصبروا، يعني ناخذوا الخضار، ناخذوا الموز، معروف انه حتى هو جيد باش كيعطينا يعني كنقدروا نصوموا او كور د لا جورني. دائما كنهضر لهم على سايكوك اللي هو اللبن والبلبول، وما كاينش مسهل منه حتى في التكلفه، راه رخيص ومناسب. فكاينين بعض الاطباق اللي كتكون مناسبه لهذه الظرفيه ديال الصهد، ومني كيكون الصهد من الضروري نتسحروا ونشربوا الماء في الوقت ديال السحور. نعم، والماء ثم الماء، وهذه من بين اهم الحوايج اللي كيتكلموا عليها جميع الاخصائيين في التغذيه، الطريقه الصحيحه لشرب الماء والكميه اللي خاصه لو كور ديالنا. اليوم الناس اللي كيصوموا وما كيشربوش الماء بزاف، شنو اللي يقدر يوقع لو كور ديالهم؟ واش هذا الصيام عوض ما يكون صحي يقدر ينعكس عليهم بالسلب؟ ملي كنصوموا يعني من حسن الحظ انه عندنا يعني بعض الوصفات ولا الشوربات اللي ضروري كتكون حاضره، فحتى الا ما شربش الماء وخدا الشوربه راه كتعطيه واحد النسبه مهمه من الماء، والماء كنجيبوه من الماء الا شربنا وكنجيبوه من الاغذيه. فالحتمي هو اننا ناخذوا الماء اللي كاين في الاغذيه لاننا كنتغداو، كتبقى الجزء ديال الماء اللي خاصنا نشربوه حتى هو لازم يكون حاضر. غير كيف ما كنقول دائما وكنذكر دائما المشاهدين انهم خاصهم يشربوا الماء بطريقه يعني متواصله ومستمره، يعني كل ساعه ولا كل ساعتين يشربوا واحد كاس ولا جوج ديال الماء باش الجسم كيستافد على طول الوقت. اما الا شربت كميه كبيره في وقت واحد راه كلها غادي تمشي ما غيستافدش. ولا شربت بعض المشروبات على اساس انها غادي تعطيني الماء راه مفعول عكسي بحال العصائر. نعم، مفعول نهائيا. اسماء غير بغيت نحطوا النقط على الحروف كيف ما كنقولوا في واحد المساله. بزاف ديال الناس كيقول لك لوبجيكتيف عندي باغ اكزومبل في النهار واحد المينيموم ديال واحد ايطرونس ديال الماء باغ جور باغ اكزومبل، كيبقى النهار كله هادشي حتى في الفطار كنتكلم من غير الصيام، كيبقى النهار كله ما كيشربش الماء، وكيخلي حتى باغ اكزومبل 8 9 الليل عاد كيبدا يشرب بواحد الكثره قبل ما ينعس باش يكمل لوبجيكتيف اللي ديالو هو واحد ايطرونس. باغ اكزومبل كتلقى النهار كله شرب يلاه واحد نص لترو حتى الليل وكيبدا كيكمل هذاك الليترو. انا واش لو كور ديالنا غادي يستافد من هذه الكميه اولا لا؟ حنا الماء خصو من الصباح للعشيه يمشي بواحد الشكل تقريبا متساوي وتدريجي، وحتى كيمشي حتى مع لاكتيفيتي اللي درنا. يعني الا تحركنا وعرقنا نشربوا الماء اكثر، الا كنا يعني كيتبع حنايا الحاله اللي حنايا فيها، ولكن ما نغلبوش، يعني ما كيصلحش اننا نغلبوا نهائيا الماء في اي وقت. يعني ناخذ يترو ولا يترو نصف وقت واحد لا صباح ولا عشيه، دائما نحاولوا يعني نجزئوا الكميه على طول اليوم. نعم كنشكرك بزاف اسماء زريوه على دائما النصائح اللي كتقاسميها مع المشاهدين ديالنا في البلاطو البرنامج. مرحبا. الله يخطيك.